ما بقاتش الثقة هاد الوقت. اللي غندخلها لداري تنعرفها شكون هي، وما ندخل لداري حد، لان هاد الوقت انتي كتقولي انا ندير اجر وقلبي بيض وماشي مشكل بحالي بحال الشخص الاخر، ولكن الشخص الاخر لا، كيحسبها بانك انت مكلخه، كيحسبها بانك انت ما كتفهميش، كيحسبها بانك انت بليده، كيحسبها بزاف د الحوايج. سمعوا السيدة اش طرا ليها، قالت لي اختي هند انايا كنت مصاحبه مع واحد البنت قبل ما نتزوج، صاحبتي حبيبتي، كلشي ما كيفرقنا منه غير النعاس، نمشي انا وياها للصالون، نشري انا وياها الحوايج انا وياها، كلشي انا وياها صاحبتي. بعض المرات كنفضلها على خواتاتي، ندابز مع خواتاتي وندابز مع امي وندابز مع دارنا على ودها هي الاولانية قبل من عائلتي كاملة، لان هي كتعرف اسراري، لان هي كنرتاح ليها، نقدر شي حوايج ما نعاودهمش الوالدية كنت كنعاودهم ليها. دارت ليا تعرفت على واحد السيد، تخطبنا، تزوجت. ملي تزوجت صافي هذاك السيد ما عايشش في البلاد، عايش خارج البلاد، عايش في اوروبا. ملي صافي قال لي انا غنمشي باش نوجدوا الوراق وداكشي وتجي عندي، فيما كنهضر انا وياه كنقول لها راه اش قال لي، هاش فعل ليا هادي، لان صاحبتي، لان اختي كثر من اختي كاع. كنعاود ليها، السيدة شداتها الغيرة، السيدة ولات تقول لي ما تجاوبيش، السيدة كتقول لي مثلا صونيت عليه وما جاوبنيش تقول لي ما تعاوديش تجاوبيه، مالو شكون هو، مالو حاس براسو، مالو داير، كتحرشني. داكشي اللي كتقول لي هو اللي كندير، هي كتحرشني وانا كندير، ما فاهماش. واحد النهار هو يقول لي في افرت اللي انا راه بغيت نهضر معاك، قلت ليه شنو بغيتي؟ قال لي شوفي راه جاتني واحد ال message من واحد السيدة، ولكن هذاك الرقم انايا ديك السيدة كتهضر معايا وداك الشيء راه بحال اللي كتعرفني، هذاك الرقم انا نوريه لك وانت قولي لي شكون. قالت لي اختي هند ملي عطاني هو الرقم، قالت لي صافي تشوكيت، كنلقاه رقم صاحبتي. اشنو كانت تقول ليه؟ كتقول ليه هذيك راها ما كتجلسش في الدار، هذيك راها كتعرف واحد اخر، هذيك راها ما تصلح لكش، هذيك ما ديرش فيها الثقة، هذيك راه تمشي لبرا وتقلب عليك، هذيك بزاف. قالت لي انا ما قديتش نقول ليه صاحبتي، قلت ليه ما عرفتش النمرة، ولكن اش كتقول لي؟ قال لي راه اش كتقول لي واش كتقول لي واش كتقول لي، هذه راها كتعرفك وكتعرفني. قالت لي صافي وانا ندير attention. قالت لي ملي ولات كتجي كتقول لي ولي اش غديري به، خلي عليك، فعلي ليه، تركي ليه. قلت لها، قالت لي واحنا نقول لها صافي راه تفرقت انا وياه، خي ما درتي. قالت لي السيدة ولات كتمشي السيد كدور ليه، كتقول له انايا كذا وانا كذا، زعما هي باغا تجلب الراجل عندها. اختي هند ما بقاتش الثقة. ملي صافي طلع ليا الدم وقال لي خاصك تقولي ليها بان ما تبقاش تدور لي، لان قلتها له، قلت له راه هذه صاحبتي الفلان الفلانية. ملي قلت ليها قال لي خاصك تهضري معاها، ملي هضرت معاها قالت لي ما كاينش هذا الشيء، نتيا غير تزوجتي وحسيتي براسك وزعما حيت تمشي لاوروبا بغيتي تفكي مني وكذا، وبقات تلصق لي شي حوايج اللي ما كاينينش. ملي قلتها لدارنا قالوا لي ما عندك ما دير بها، حنا كنقول لك بانها شيطانه. قالت لي اختي هند الصحابات ما بقاوش، الصحابات حاجتهم. قلت لها انت عاد عرفتيها والخوت وخذوها عبره، راه ما كايناش شي وحده اللي غتبغي لك الخير، وما كايناش شي وحده اللي نعطيها نمرت راجلي بوحدو حتى شي حد ما يعرفو، راجلي ديالي. راه دابا وعطي راه اختك، دابا ولينا يا ربي تسمح لي راه الخاوه ولينا كنخافوا منها على السوشيال ميديا، تشوفوا شنو اللي كيطرا، ما بقاتش الثقة. وملي تلقاي شي ولد الناس قبطي به بجوج يدين، مادام قال لك ها شنو طرا وشنو طرا، خاصك تثقي في راسك وتثقي فيه، لانك فيه الدخل غيخليك وغيقبط في وحده اخرى. تعلموا من الاخطاء وحده اخرين. حنا هاد الفيديوهات ما كنديروهمش باش تفرجي، كنديروهم باش يكونوا عبره لوحده اخرى ولوحده اخرى. ما ندخل حتى وحده لداري وما ندير الثقة في حتى شي وحده، لان اليوم غتكون صاحبتي غدا غتكون عدوتي هي الاولانية.